إخواني أخواتي، مساء الخير ومرحبا بالجميع. شكرا كل من التحق بهذه القناة المتواضعة، شكرا وألف ألف شكر. خوتي العزاز المغاربة العزاز الحرار، خوتي المغاربة، واش نقدروا نخونوا بلادنا؟ واش نقدروا نبيعوا روسنا لأعداء الوطن؟ ما يمكنش، رغم أنه عندنا عدة مشاكل معروفة هاد المشاكل. كاين الصحة، كاين التعليم، كاين الغلا، كاين الفساد، كاين مفسدين اللي حاليا واحد مورا واحد راهما كيتجروا، وبلادنا ان شاء الله غادي تنقى وغادي تصفى من جميع المشاكل. خوتي العزاز، الوطن غالي وخصنا نحافظوا عليه، ما نبيعوش روسنا. خوتي العزاز، اعداء الوطن كيستقبلوا ضابط هارب خائن اللي كان تحكم عليه بالاعدام داخل ارض الوطن، استقبلوه من اجل تشويه سمعة ملك البلاد والوطن. الضابط الهارب، الا كنتي ضابط حر دخل البلاد، علاش هربان بحال الفار ومخبي وسط اعداء الوطن؟ الملك البلاد والوطن والشعب المغربي غاليين، ما يتباعوا باموال بصفه نهائيه، ما عندهم ثمن، مال الدنيا كلها. الضابط الهارب من صفوف الجيش المغربي، هذا الخائن لسانه طوال، عيني عينك، محشم، ما استحيا، ما قال هلي وناسي في بلادي، ما قال كتافي راني خرجتهم عامرين من بلادي بصفه نهائيه، يعني ما قرت فيه حتى جغمه ديال الماء. كيتهم ملك البلاد، قراوه وحفظوه الكبرانات. اش يقول سفيه هي الكبرانات، كيقرا غير اللي فيه. ياك الخائن، دابا ما لقيتي ما تقول سوى المخدرات وخطه كبيره على انه ملك البلاد والجيش غاديين يغرقوا الجزائر وافريقيا بالمخدرات. الله اكبر، حيت الجزائر مسكينه خاليه من المخدرات، كتسنانا حنا نصدروا لها المخدرات. الله يجيبك على خير. الجزائر غارقه من راسها حتى رجليها بحبوب الهلوسه وزيد. واللي شريتو هاد الخائن راكم غارقين مخدرات، ما محتاجينش لينا حنا نغرقوكم. طولتي بزاف الخائن وكلام كبير. شحال عطاوك الخائن باش تخرج تضرب في بلادك، باش تخون الوطن؟ واش تقدر تبدل دمك يا الكلب ودير دمهم؟ لا يا الخائن، دمك مغربي وغادي يبقى مغربي، وغادي دائما يشوفوا فيك على انك مغربي خان اللي خان ارضه وارض جدادو، عمرهم ما يديروا فيك الثقه. انت يا الهارب بعتي راسك رخيص بزاف، ولمن الاعداء الوطن. يا الخائن، حقيقتك يا الخائن، والحكم عليك بالاعدام. المخابرات المغربيه تحققت من امرك على انك كتسرب معلومات على الجيش المغربي، وهذه خيانه كبيره في حق الوطن من 1998، وتفضح امرك في 2011 كنتي كتسرب هذه المعلومات لحساب اسبانيا. مني عرفتي راسك حصلتي وعرفتي راسك تفضحتي، ابدتي ما صبحتي، افطرتي عندهم، فطرتي عند اللي كنتي كتزودهم بالمعلومات الحساسه. يا الخائن، درتي اعمال مشبوهه في اسبانيا وجراو عليك يا الكلب. شكون خداتك العصابه الجزائريه. والعصابه الجزائريه راه ما عندكم ما تصوروا من المغرب، وما عندكم ما تشدوا علينا، حيت جبتوا جاسوس خائن بلادكم، واللي خان بلادو يقدر يبيع ولادو وهلو ناسو وخليك صولو جول كيف بغيتي، ولكن دمك غادي يبقى مغربي، وغتبقى دائما داك الانسان الخائن في نظرهم اللي خان الوطن ديالهم. فين غادي يكون قبرك يا الخائن؟ غتموت مجهول في بلادات الناس يا الحيوان، واصعب حاجه تموت مغرب مجهول لا وطن. ما بقى عندك وطن. واش تقدر تدخل البلاد؟ واش تقدر تدخل تطلب السماحه؟ لانك طاولتي بزاف، لانك خرجتي كلام قاصح، كلام قبيح في حقنا كمغاربه وفي حق
ملك البلاد، وملك البلاد دائما كيبقى تاج فوق الراس. يا خائن بلادو، يا خائن بلادو، غادي تبقى منبود ورخيص حتى قدام العصابه اللي شراتك. اش من هو كتنفس يا الخبيث؟ واش راك مرتاح؟ ابدا. واش راك حر؟ ابدا. واش كتفيق وكتنعس وقلبك صافي بيض؟ ابدا. لانه هادشي كله مجرد كلام وحرب زائفه. قال لك حوار مثير وساخن مخطط اغراق الجزائر بالمخدرات، وراكم غارقين في من راسكم حتى رجليكم، ما محتاجينش يدار المخطط. سمع يا الخائن، وسمعوا يا الكبرانات، يا اللي شريتوا هاد الكلب، هاد الخسيس. ملك البلاد خط احمر، الشعب المغربي خط احمر، وشعارنا دائما الله الوطن الملك. يا الخائن، ما بغيتيش، ما انا شخصيا ما بغيتش ندخل في التفاصيل، كاينه تفاصيل كثيره. يا الخبيث، نعلة الله وعليك يا خائن بلادو.